ايه. والله عمو الله يساعدك. 6 في 9 ايش قد؟ ها. 6 في 9. ما اعرف انا جدول الضرب. يعني أنت فاشله. لا تعرفين نفس فاشلة. الحاله، هاي نفس اثنيناتكم فاشلين، نفس الحاله طلعتوا. رحم الله والدك. والله والديك. من عليه ما اعرف والديك. ليش هيجي، شو كلهن عليك عمو، شنو السالفه؟ مرتضى عيدك مبارك، مرتضى حسين الطيب، يلا. آخر. خطير. والله خلنا ولينا رجال. شلون حبيبة قلبي؟ ما تشوف بدي يحكي صار له ساعة على تفاحة. والله خطأ رجال ساكت، انت ما خليتني احكي، ما حكيتني. انا ما والله انا سادة حلقي، بس صار له ساعة بدي احكي على تفاحة، يعني غير احنا بنات. تفاحة وما ادري. مضمون ما يهمني. يعني تقبلين يحكي علي؟ الرجال انا حكيت ساكت. على تفاحه. رجال ساكت. بسمة، بس قولي لي تقبلين؟ مبين يحب ما تفاحة حكي. ذاك وين حكي مبين؟ عليك انا ما اقبل، بس الرجال ساكت. تدرين صار له ساعة يعترف لي بحبه، بس قدامكم سكت. يا شيخ. انا اعترفت عيب. انا براسي. ما اعرف. والله عيب. السواليف. ما ادري لازم عيب. اشوف. والله عيب. الثانيه سهره شنو؟ والله منو حكى وياها بالحب؟ منو جاب طار الحب؟ منو جاب عيبة طار؟ كاك مقداد، عيبة نابشتي وابكي كاك مقداد بداخو دايلي بنكم نابشتي وابكي. احنا بيه جايز. هاي الزهره هم اختلافيه. زهرة مو. شفتي كيف؟ والله محمد جايز على القصه. انا من انا اختلف، دير بالك. كلها اسماء مال زرع، زهره زهره، هاي زرع. قفاز نزل. تفاحه تفاحه زرع. انا حلو زي الفل، انا غنوتي من الفل. بسمة هي بسمة الضحكة. اي انا ما مشموله بالزرع ولا بالغابات. انت بالضحك. جايز ايد واحده، لا راح القفاز. تفاحة تفكرين شو تحكين؟ شو راح تحكي؟ يا كريم يا رحيم. لا. الله. دا افكر بشغلة دقيق. راح. عندك حق هذا الفكري حقيقي. عينكم عين.